السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديدة، حصة جديدة. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفرحانين ناشطين مشطين هما هادوك. ايوا ان شاء الله غادي نكملوا على الصفحات اللي ديما تنديرو ديال هذا الكتاب ديال ميز ابرونتيساج اون فرونسي. وصلنا للصفحة 70 70 70 70 يعني 60 و10 هي 70. دونك نبداو على بركة الله. يلا بسم الله. J'écoute et je repère. اليوم عندنا واحد أصوات جديدة ولا حروف جديدة ولا حاجة نسميوها أصوات، نقولوا أصوات جديدة، أصوات دي سون بغ دغ كغ تغ. هما كتنطقوها بغ دغ كغ تغ. فيها بس نقراو حنا كنضحكوا حنا فرحانين. نديروا شويه ديال النشاط في اي حاجه تنديروها، ماشي ديما نكونوا هكايا و مقلقين ولا لا ولا ما عرفتش، لا ديما نحاولوا نقراو حنا فرحانين. كونوا اكيدين انكم غتفهموا اكثر، لان هادوك كيتنطقوا وإلا جاكم الضحك ضحكوا، راه ما فيها عيب. الانسان الا بغى يضحك. المهم علاش ضحكت؟ حيتاش التلام ديال السنه الفايته، العام الفايت، مع بديت نبداو نقراو مع تنقول بغ مع تيضحكوا، مع تنقول زغ مع تيضحكوا، ولكن عجبهم الحال. دازوا حصص زوينين صراحه. مشاو دابا السنه الرابعه. الله يوفقهم جميعا، يا ربي يوفقكم حتى نتوما. اذا écoute, tape les mots puis écris le nombre des syllabes. بحال ديما غادي نقراو لو مو، غنقراو الكلمه، من بعد غادي نقسموها دي سيلاب، ومن بعد غنشوفوا شحال من سيلاب كاينه فيه. داكوغ. يلا. بغبي بغبي غنقسمو. ديما نتوما بطبيعه الحال غتكونوا هازين معكم لو كرايون ديالكم وكتقسموا بغ من هنا. غندير واحد السطر هنايا بقلم الرصاص. دونك عندي دو سيلاب وغنكتب زوج. تراكتور تراكتور تا هو دو سيلاب. تراكتور فيه دو سيلاب دو سيلاب. كروكوديل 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 ساهل هذا. كروكوديل فوالا فيه 4 syllabes. dromadaire dromadaire فوالا غنقسمو على 4. dromadaire دونك 4 syllabes. فوالا حنا دابا قسمناهم. نتوما كيما قلت لكم تقسموهم بالقلم الرصاص. فوالا نمشيو لدوزيام كيسيون. écoute et repère le son qui se répète en cochant sa case. هنا نقول لكم انا السميه ديال كل صوره، وانتم غتسمعوا فين سمعتوا بغ دغ كغ تغ. صافي فين سمعتوا، واش في الاول ولا في الاخر؟ هذه بويسك فيها 3 سيلاب، غتشوفوا واش سمعتوها في الاول ولا في الوسط ولا في الاخر. نبداو بهذا. بريوش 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 فين سمعنا بغ؟ في الاول. تري بيان. دونك غادي نديرو لا كاز الاولى هي فاش غنديرو العلامه. اربغ اربغ بغ فين سمعنا بغ؟ اربغ. دونك في دوزيام هنايا في الثانيه. براسلي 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 دونك بغ سمعناها هنايا. تري بيان. هنايا زابغ زابغ بغ ساليناها في الاخير. تري بيان. دونك كلهم فيهم بغ. بريوش اربغ براسلي او زبغ. فوالا هادو هما لي كيسيون الاولى والثانيه. دوزيام بارتي. écoute pardon entoure les sons br dr kr tr chaque fois que tu les vois. entoure تنظن كنا عرفناها. entoure هي ندور احيطوا. يلا انا نقرا وانتم بقلم رصاص غدوروا على فيما بان لكم بغ دغ كغ تغ. صافي يلا وقراو معايا في نفس الوقت باش نستافدوا اكثر. une brûlure une brûlure brûlure. un ordre un ordre un ordre. un triangle triangle
triangle. Une vitrine. Vitrine. Trine. Vitrine. Une brioche. Une brioche. Brioche. Un zèbre. Zèbre. Drisse. Drisse. Un croissant. Un croissant. De la craie. De la craie. يلا فوالا. فين شفتو هادو ماشي ندورو على الكلمه حيت كلهم فيهم تندورو على هادو بغ دغ كغ دغ. يلا بغ كاين هنا بغ، هذا فيه دغ، هذا فيه تغ، هذا فيه تخ تخ. اون بغ زبغ دغ خ و كخ. فوالا تنظن ساهل كلكم عرفتوا تجاوبوا عليه. اللي مهم هو انكم تعرفوا تقراوه صافي. راه عليها تنقول الكلمه شحال من اكثر من مره. encadre le son tr, entoure le son br, souligne le son kr dans les mots suivants. هنا عندنا ثلاثه الحوايج غنديروهم. encadre غنديرو كادر يعني بحال شكل المربع، غنكادريو غير تغ. entoure غندورو غنديرو دائره على بغ. souligne غنسطرو تحت كغ. فوالا دونك encadre بوحديها، entoure بوحديها، و souligne بوحديها. souligne نسطر، entoure ندور، encadre ندير اطار. يلا انا نقرا لي مو وانتم خدامين تتصاوبوا، وفي الاخير تندير لا كوريكسيون صحيح كيما ديما. يلا نبداو. لو بغا. لو بغا اقراو معايا. لو بغا. une barre. une barre. un arbre. un arbre. une trame. une trame. un micro. un micro. un crayon. un crayon. un trou. un trou. un tour. un tour. une baraque. Baraque. une baraque. un tracteur. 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 un tricot. Tricot. une tirelire. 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 un ordre. Un ordre. une arche. Arche. le croc. le croc. يلا نبداو. شنو درتو كيما هكا؟ دونك طغ نبداو بالطغ. ها التخ الاولى، ها الثانيه، ها الثالثه، وها الرابعه. دونك هادو اللي فيهم طغ طغ طغ. غادي درت ليهم الاطار. ندوزو دابا البغ. كاينه بغا، ها هي ندور ليها بغ. ودابا غادي نمشيو لفين؟ كخ. كاينه هاد كخ هنايا نسطرو تحت كخ، تحت هادي بزوج، تحت هادو هما كخ كخايون، ها هما هنايا كخ. وكاينه كخك. فوالا دونك مطلوب لنا طغ وبغ وكخ هما صوبناهم. بالنسبه لهادي فيها باغ ماشي بغ، ما كايناش اغ هنا، هادي ما نديرو ليها حتى حاجه. تور حتى هي نفس الشيء. باغاك حتى هي ما كايناش اغ هنايا. تيغوليغ حتى هي ما فيهاش اغ هنايا. هادي الدغ، دونك الدغ ما مطلوب منا نديرو ليها حتى حاجه، عرش ما فيها اصلا هاد الصوت. دونك هذا هو. سالينا هاد الصفحه وسالينا هاد الحصه. نتمنى كما العاده انكم تكونوا استفدتوا واستمتعتوا معايا ويكون واضح لا فيديو وتكون حصه مفيده لكم. شكرا لكم والى اللقاء. au revoir.